خرجه غير موفقه. ايه، من طبيعة الحال خرجه غير موفقه. انت فاش تنوض وتوجه اللومه الخال ديالك، والخال ديالك خالك وخالك، خالك المخسور وخالك العبي، فاش تخرج وتوجه لهم الرسالة خارج تقول القنوات قالوا لنا، قنوات فعلوا لنا، ولكن انا هادشي معهم ما شفتش شي قناة خرجت سبت الحاجة اولا قالت شي كلام خايب في الحاجه. شحال اللي قدك كنت تقابل هاد اليوتيوب، هاد العالم الاحمر راه مسطوكي بالقنوات المنتقده. المهم جيت نجاوبك على الكلام ديالك اللي انت قلتي، يعني قلتي بالله راه كاينه المحكمة الالهية وغادي نتقابلوا قدام الله ونفعلوا قدام الله، ولكن نسيتي واحد الحاجة. قال لك الله سبحانه وتعالى حتى لما قدرتيش دير واحد الحاجة، ما قدرتيش يعني توصل لواحد الحاجة، انهيها عن المنكر. ياك قلتي الام حتى هي ديالك مغربية، امك مغربية وحره واسلامية، ياك والله يعمرها دار. انا ما قلت فيها حتى كلام د العيب، منين خرجت ناقشت وانتقدت، انتقدت باحترام، ما كليناش لك في لحمك، انتقدت باحترام الام ديالك. قلت ليها كوني حقانيه وما تخليش الاخ ديالك المخسور اللي ملقط الدعاوي من الناس كاملين على ولادو، قولي كلمة الحق. ياك حتى هو ما خلاكش تقولي زايدك يحلفك وما خلاكش تقولي. نجي في القناة ديال ولدي ونوضح داكشي اللي ما خلانيش خويا ولد امي وبويا نوضحو في هاد القناة ديال ولدي. بركتو على 50 درهم، 100 درهم، 50 درهم، 100 درهم، عفوا درهم، 50 درهم. فهمتوا؟ هنا فين بقيتو تتهضروا؟ حق البنت ما استقبلتناش، تعطيو اللومه للام لما استقبلتكمش، مجيتو عندها وما استقبلتكمش وسدت الباب في وجهكم. انا شوفوا راني ما مع حتى طرف، ما مع المخسور، ما مع سميرة، ما مع البهجة، هادو ثلاثة. انا ما مع حتى واحد، انا مع الاطفال من الاخر، انا مع الاطفال، ما معاش هاد العائلات كاملين. المهم السلام عليكم متبعين الناس الزوينين، اش اخباركم؟ هانين، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والسلامة واطمئنان. ما تنساوش فضلا ليس امرا like partage وكملوا لي الفيديو من الاول حتى الاخير، الله يجازيكم بخير، ودوروا دوك التعاليق وكثروا لي من دوك les لايكات، الله يرحم لكم الوالدين. تنطلبكم وتنترجاكم، الله يسهل عليكم. المهم هزوا هذا الفيديو بارطاجيوه مع الاصدقاء مع العائلة ديالكم، راه ما تنخسر فيه هضره، فيديوهاتي ما تصبوش الهضرة مخسره. تشدي الفيديو وتلقيه في التلفازه مع العائلة ديالك، تلقيه باحترام، ما كاين تخسر الهضرة، ما كاين تطيح الهضرة، غير تناقض باحترام، تناقض يعني بالاحترام، ما تنتقدش شي حد بالسوء ولا شي حاجة. المهم رجع لك ودي البهجة ايوب، قناة البهجة، رجع ونجاوبك. سمعتي شتي خالك اش قال لي؟ قال لك يا ويل من المصلين، هادشي راه على اختك، على امك، اكتبها على اختك، على اختو، راه على امك تيقول هذا راه خوها اللي من لحمها ودمها ومن ام ومن اب واحد. سمع قال لك انا عندي الله وامي وبا والزوجة ديالي وعويشتي، وديك الخدس ما عطاهاش اعتبار وما عقلش عليها وما ناضش. ياك حط الفيديو ونقولوا هاد الفيديو حطو كاين المونتاج وتا كملت الفيديو ونوض ندير واحد المقيطه على اختي، وما نخليش في التعاليق يعطيوها الراس. شتي التوضيح اللي خاصو يوضح في قناته، خلى اختك تينوضوا ويقولوا ليها انت ديك الهضرة اللي قلتي، يعني هو ضلال بالله راكم مشيتوا عند سميرة ودقيتوا عليها الباب وما عطاتكمش الولاد شفتوهم. ولكن انا غادي نجيك، صبر صبر، ندير لك البدوية نتربع تاع تربع، ضروني رجلي ونكذب عليكم. المهم كما قال هو، شوفوا انا نقعد معكم قاعدة شعبية وقاعدة دواريه، التربيعه والسينيه. الايام الايامات شحال فقدناهم، والله تفقدت انا ديك الايام حق لا اله الا الله. والله واخا ضحكوا عليا. شوفوا من غير هاد الشيء كامل وهاد اليوتيوب وهاد الصداع وهاد المشاكل، قسما بالله حتى فقدنا القعدة يا ربي ديال البلاد، وقاعدة يا ربي في ديك الدار، داك البيت ولا ديك القبة ديال التراب والسينيه محطوطة. حيدا اللي قال لك البادية، اللي قال لك حنا الناس البادية، افينكم بينك وبين البادية الخير والاحسان يا ربي. المراة اولا الراجل، الناس كبار تتحط لهم السينيه والبوطه حداهم الصغيرة ولا المجمر والمجيمعات يا ربي محطوطين في سينيه وحده فيها النعناع والشيبه، والاخرى فيها يا ربي اتاي، والاخرى فيها السكر، ومحطوط داكشي على حقه وطريقه. وثاني واحد الغريريف ديال النحاس ولا ديال الالومنيوم محطوط فيه الماء ولا تيتحط خاوي فاش ديروا فيها التشليله ديال اتاي. اويلي وغديدي ونصب يا ربي، وتكون عندي في دار شي عروبيه ونقعد ندير فيها الدجاج وندير فيها البقر وندير فيها داكشي. يعني شحال زين. وانا والله فقدتو والله تفقدتو. شتي من تيحيدوا الوالدين وكل تيتفرتك الجيه، قسما بالله ما تتبقاش الحلاوة ديالها. ايوا تعالى يا المقصور، دير هادشي لباك ولمك، ويقعدوا يعمروا برا ديالها تيتحدك ديك التوته المعلومة اللي ضروري يقول لك خوك التوته المشهورة، تقعدوا تما ودير سميتو، دير واحد المحتوى زوين وتبارك ليا نتايا بالتعاطيه ونطي زيدتي اختك. ايوا انا جاياك، زيد اختو، زيده تتحلف فعلا راها مشات شافت الدراري. انا غادي نجيك اودي البهجة نجاوبك على السؤال اللي قلتي، القنوات تيقطعوا فينا وتياكلوا في الحمنه ومقانا معاهم الله سبحانه وتعالى. وتعالى ايوب نجاوبك وجاوبني على هذا السؤال. اول حاجة، علاش حيدتي الفيديو من القناة ديالك؟ علاش حيدتي؟ خليه قلتي يبقى حتى الممات، خاصك قال لك قد فمك قد دراعك. علاش الفيديو تحيد؟ وحتى فيديو اخر راه تحيد، علاش تحيد؟ ما هو السبب؟ ما هو السبب؟ خفتي على المخسور؟ ها خفتي على العبي؟ عطاوك الناس الراس، قالوا ليك نتي تتهاجمي القنوات وهاجم خوالك اللي هما اللي دخلوكم لهذا الشيء كامل، وبالخصوص المخسور. جاوب المخسور على كلامه اللي قال لي على الام ديالك، ها ومرر مغالطات. علاش الناس ناضوا تيعطيو في التعاليق ونطوا درتو نتوما داك التوضيح. ايوا تعالى قلتي حقاني انت، وقلتي انايا قد كلامي قد هضرتي قد افعالي. واخا قلتي تتقى الله وتطلق كتاب الله وتتحلف وتتقول. انا جاية كودي ايوب، علاش اللي انت ما تنوض؟ ياك انت عاقل وواعي وقاري ما شاء الله، الله يحجبك لوليداتك ولميمتك ولباك ولمراتك. انا غادي نقول لك واحد الحاجة، قلتي حقاني وهذيك حتى هي امي، يعني هذيك بنت الناس، هذيك ماشي حتى هي مراة مغربية، على ماشي حتى هذيك مراة مغربية. يلا قول واش حتى هي ماشي مراة مغربية؟ وهذوك الولاد ماشي من دمكم، دوك ربحه الولاد. علاش اللي ما تنوض تقول لخالك حشومه عليك خالي؟ على انت انا شوف، انا تنخاطبك بروقي، انت ايوب هلي كونها وهلي كونها يا ربي، والله يخليكم دائما الشمل ديالكم مجموع، هلي يدخل بيناتكم شي شيطان. انت شوف تنجاوب تنهضر معاك بكلام ديال بحال شي وحده تتهضر مع خوها. يعني انت تبغي تلوح ولادك، يعني تعطيك كبتك تعطيك تلوح ولادك، وما تسول فيهم، ما تشوفهم في عواشر، ما تشوفهم في رمضان، ما تشوفهم في عيد كبير، ما تشري لهم ضحية، ما تعطيهم نفقه، ما تجيب لهم كسوه، ما تمشي تفرحهم، ما دير حتى شي حاجة. نقولوا المراة خايبة، المراة ما تسواش، هو طلق المراة وطلق حتى الولاد. لا، وصراحة هذوك اللي كي قلتي نتايا قالوا كتبوا، انا ما قارياش ما عارفاش يعني سميتو، قلتي قالوا بالله، قالوا للزوجة ديالي بينك تشربي من الكاس اللي شربت منه مثلنا سميرة. انا والله ما نبغيها ليها، وما نبغي حتى مرأة، حيت انا مرأة، ما نبغي حتى مرأة التعدو، وما نبغي حتى ولد او بنت يسمحوا فيه والديه. تتقولوا حنت باغي يتزوج، واش هو من حقه يتزوج؟ هو والله خاصو يتزوج. انا بغيت وني يتزوج، يا كان مخصور بغيت وني يتزوج، ياك نهار اللي كانت الخطوبة ونهار اللي داروا سميتو فرحت ليه. وحتى سميرة اللي جاب لها الله رزقها من حقها تتزوج، ولكن دوك الولاد ما يجوش، دوك الولاد الوسط وتلعب بهم الكره من هوك لهوك. الاب راه قالها، قال الله يخلي لي امي ويخلي لي با ويخلي لي عويشتي، والله يعطيني معاها ذرية صالحه. اذا هذوك الولاد ماشي ذرية صالحه. الواحد اش تيبغي من الدنيا؟ تيبغي من الدنيا المال والبنون. هو عطاه الله من المال، وعطاه الله ما حرموش من الاولاد، 4 الاولاد، وعطاه الله ما شاء الله اللي تحرق ما يتم، ورغم ذلك ما عقلش. عقلتو على العيد اللي 6 في 4 الحواله وراه وجدي يا 5، وولادو ما عقلش عليهم وما مشاش شد لهم الضحية. عقلتو على واحد العيد، عقلتو، هو يمكن لا عقلتو. علاش دوك الولاد ما يستاهلوش حتى هما النفقة ديالهم ويستاهلوا الكسوة ديال العيد ويقولوا هذه جابها لينا بابا، واو هذه جابها لينا بابا، ويفرحوا ويضحكوا؟ ها ما يستاهلوش؟ يستاهلوا. واش ما يستاهلوش؟ يستاهلوا. واش ما عندهمش الحق؟ عندهم الحق. ولكن علاش نتوما اللي ما تنوضوا تقولوا لي حشومه كيما كان هذوك ولادك؟ ياك قلتو حنايا خرجنا ووضحنا، علاش كل اللي كان معاكم في المدرسة وعلى نتوما؟ واخا اجي غادي نسولك واحد السؤال، غادي نسولو ليك على واش كاينه شي زيارة بدون العلم ديال الام؟ واش كاينه شي زيارة وقت الدخول ديال الدراسة؟ ما مشيتو نص ساعة قبل، ما مشيتو ربع ساعة قبل، حتى الدقيقة 90 حد مشيتو تشوفوا نتوما هاد الولاد. علاش؟ تعالوا، انا الراي ديالي وداكشي اللي خممت فيه في دماغي، مشيتو حيت هو باغي يجيب المراة، يعني بغا يدير العرس، جيو ما نديرو تعالوا نمشيو عند الولاد ونحيو صله الرحم. وفين كنتو هادي صله الرحم 4 سنين؟ بالسيف هاد البنت غادي تشوفكم وتخلع، غادي يبدا يدور ليها في دماغها شحال من حاجة. انا قلت لكم في الفيديو السابق كون انا يوقع ليا داكشي ما نهضرش معاكم. واش هادشي قلتو ولا ما قلتوش؟ ايوا دوزوا الفيديو وغادي تسمعوا كلشي. حنت اللي ما يعتبرنيش كبنته وما ينسبش ليا كهاد الاب ولا هاد العمه ولا هاد الخال مثلنا، انا ما نسبش ليه. اللي ما يعقلش عليا ما يعقلوش عليا في عواشر، اللي ما يعقلوش عليا في اي وقت كنت انا محتاجه للعائلة وما عقلوش عليا فيه، اللي انا تنشوف فيديوهاتهم غير في التواصل الاجتماعي، اللي تنشوف كلشي فرحانين وحنايا دايرين، وقسما بالله لا عقلت لا على با ولا على عائلة با بالاحترام عليا، ولكن نعطيه واحد الشبر ديال الاتساع باش ما يسمعش مني شي كلمة خايبة. فهمتي اش بغيت نوصل لك السي ايوب؟ باش انت تنوض وتقول لا داروا القنوات المنتقدين فعلوا، لا القنوات المنتقدين داكشي اللي خرجتو نتوما. القنوات المنتقدين ما كانوش معاكم قدام باب المدرسة. وناضوا صوروا ووثقوا وحطوا في العلم الاحمر. لا، نتوما اللي خرجتوا، نتوما اللي خرجتوا. وناض الخال ديالك خلى الام ديالك تهضر وتحلف، تهضر وتحلف شي حوايج ما خلاهاش توضح باش هو يخلي دوك المغالطات. ورغم ذلك المغالطات ما خرجش وقال انا داك الفيديو ما ديوش عليا المتبعين، ما وضحتش علاش راه مشات اختي وولد اختي مشاو يطلوا على الوليدات في المدرسة ومشاو مع التوقيت ديال الدخول وعقبت لدا. واجي نقول لكم واحد القضية، واخا علاش ما وضحتيش على 50 درهم ولا الدرهم، ماشي 100 درهم، الدرهم وال50 درهم، علاش ما وضحتيش قلتي الولاد ما شدوهاش؟ هي الام قالت لك ولادي ما شدو حتى حاجة، علاش ما وضحتيش؟ هاد الهلومه اللي ناضت كاملة على 50 درهم وخرجتوا وضحتوا على الفلوس، علاش دوك الوليدات ما شدو حتى ريال؟ لما البنت جات وقالت لاختها هاري ليا 50 درهم اللي عطاتك عمتي، قالت ليها ما عطاتنيش. علاش ما وضحتوش هادشي؟ ياك انت حقاني وياك نتوما حقانيين وعارفين يعني كلام الله، علاش ما خرجتوش ووضحتو؟ وضحتيها على حقا خويا كان بيسلم على البنت وما باش يدير ليها، ما باش على ود النفسية ديالها. راه شوف نقول لك بعدا واحد القضية، انت الا كان جاي عندك شي حد ومشى وصل على ولادك في المدرسة ياك بدون العلم ديالك، وعندك مثلنا مشاكل مع داك الخصم ديالك، واش غترضى تبغي، واش تبغي نتايا بنتك او ولدك يمشي عنده شي حد من العائلة ديالو وانت ما في خباركش؟ غادي تقيم القيامة. وسميره ما دارتش هكاك، وانا هاد النقطة غادي نعطيها لسميره. شوف نقول لك واحد القضية، ديك العاطفة الزايدة ديالك اللي اكثر من الحد لا ما خصهاش تكون، اللي تقولي شكون اللي عقل لك على ولادك، يعني نجيك من الاخر، شكون اللي عقل لك على ولادك؟ اللي تقولي لا تعالى لا عطاكم القانون نهار ولا عطاكم سيمانه، انا نعطيكم 15 يوم، لا نمشي انا مع القانون، داكشي اللي عطى القانون، داكشي اللي عطى القانون. ديك المحنة الزايدة ديالك حيديها، ما لايقاش، ما لايقاش. واللي بغى ولادك يقصد بابك ولا الو، كي قلتي انتي نمرتي راه كاينه في سميتو، الو فلانه السلام عليكم، وعليكم السلام، ولا ما كاين حتى ديك السلام، بغينا دوك الوليدات نشوفوهم، بغينا نجيو نشوفوهم، اييه بتجيو تشوفوهم مرحبا، باش تمشيو غايبا. شتو ما خرجوش هادشي والولاد ما قالوش لمهم، ما غادي حتى واحد يستقبل خبار. ايوا شتو دابا نتوما فين وصلتو؟ كيما قلت لك تتقول انا حقاني، ايوا هضر على التحقانيات. علاش الولاد ما شدوش 50 درهم؟ علاش لي ما نطيش وضحتي وجاوبتي الخال ديالك؟ خرجت تهضر على دوك التعاليق وتقول القنوات، انا ماشي حتى قناة عايره الحاجة، هذيك الحاجة عيبها بعيد، ولكن تقول كلمة الحق، تقول كلمة الحق، اليوم عليا وغدا عليك، وما عرفناها باش تلا. راه قلتي انت، قلتي السيمانة راه دغيا كيفر دوز، والشهر دغيا كيفر يدوز، راه حتى العمر ما عرفناش من هنا وحتى الثانية واش فرت ولا فرت. عاد من الاخر نقطة ونرجع للسطر، ما تحطوش المغالطات وما تحطوش حاجة وحده بلا ما تمحي داك الفيديو، راه كلشي هاز داك الفيديو. ولا بغيتيني نسمعك اودي السي ايوب. المهم كان هذا ولا فيديو، تنتمنى نكونوا حطينا النقط على الحروف بدون سب بدون قذف بدون حتى شي حاجة، وضحت اشنو كاين وتنتسناوك الرد. وبلا ما تبقى تمحي في الفيديوهات، راه تيتهزوا حتى الفيديو اللي درتي مؤخرا راه تمحى، جوج فيديوهات حيدتيهم على قبل هذا المشكل. يلا الاخوان والاخوات، المهم على الذكر نسيت. شوف المخسور، شوف ولاد عمك من وراك وما حارمينش العريسات ديالهم من حتى حاجة. شوفوا ما شاء الله النفاس، وشوفوا هير في ال clinique. اما مراتك راك لحتيها وتتوجع وما عقلتيش عليها. ونتمنى هاد العروسة الجديدة اللي بغيت تجيب دير ليها حسن ما داكشي كنتي دير لسميره، داك القهره اللي كنتي تدير لسميره. مهم، وشوف شوف ما شاء الله، شوف ما شاء الله استقبال ديال الكنه، استقبال ديال الكنه اللي جاية من ال clinique. هي العدوزه والشيخ ما كاينينش ياك، ولكن الاولاد قاموا بالمهمه. شوف غير الزوج كي تيدير لمراتو، وراه هاكاك تعلم من ولاد عمامك، اتعلم من ولاد عمامك المخسور امسخوط ولادو. يلا ومبروك عليك اتيتيش، مبروك عليك الزيادة، الله يتربى في عزك. يلا السلام عليكم متبعين.